الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم إن شاء الله نشرح طريقة إصدار بطاقة ماستر كارد من مصرف الرافدين من خلال تطبيق ال K Card. أول شيء نروح أول شيء على التطبيق، نضغط على التطبيق. راح يطلب مني تحقق إدخال كلمة السر، دخل كلمة السر اللي بعدين أروح على الخدمات أسفل، نضغط عليها، أروح على إصدار بطاقة، نضغط عليها. راح نضغط على استمرار، راح يطلب مني التعرف على الوجه، لازم يصير الوجه ضمن الدائرة الخضراء. راح يطلب مني تصوير بطاقة السكن، الوجه الأمامي وتصوير الوجه الخلفي، لازم تكون هنا ضمن المستطيل الأخضر. نصور كذلك الجانب الخلفي أو الوجه الخلفي، كذلك ضمن المستطيل الأخضر، هو يلتقط الصورة اوتوماتيكيا. هسه يريد اما جواز سفر او بطاقة موحدة وهوية احوال مدنية. احنا نختار البطاقة الوطنية الموحدة، انت بكيفك. انا اختار البطاقة الوطنية الموحدة، هم كذلك اصور الوجه الامامي. كذلك اصور الوجه الخلفي. اضغط على استمرار. هسه يطلب مني معلومات الشخصية، الاسم الاول، ادخل الاسم الاول، ادخل الاسم الثاني، الاسم الثالث، والاسم الرابع. اللقب، أدخل اسم الأول الأم، والاسم الثاني، تاريخ الولادة والجنس والعنوان. ندخل المحافظة، نختار دخل العنوان، المدينة أو الحي، المدينة والحي وأقرب نقطة دالة، حتى يسهل عملية إيصال البطاقة إليك. دخل أقرب نقطة دالة. بس ندخل معلومات بطاقة الموحدة، دخل رقم البطاقة الموحدة، دخل تاريخ الإصدار. بس مجرد نضغط عليه راح يفتح لنا نافذة، نختار السنة والشهر واليوم. نختار هنا السنة، نختار الشهر، تاريخ الإصدار مالتي هو 12/5/2019. أضغط على استمرار. بعد هنا عملية التحميل يجينا إشعار أنه حساب QI الخاص بك سيكون جاهزا، والتم. ننتظر يتصلون بنا من تصدر البطاقة. شكرا لحسن استماعكم.